اللهم إنا نسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفي أخانا خالد مقداد وتمده بالصحة والعافية. اللهم لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. اللهم رب الناس أذهب الباس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء لا يغادر سقما، إنه سميع قريب مجيب.